السلام عليكم. اذا هذا هو الفيديو الاخر اللي غادي نديرو في هذا الموديول ديال لي موتور كورون التيرناتيف. دونك هذا الفيديو غادي نخصوه لبعض الاضافات اللي ما قدناش الوقت باش نديروهم في هذا الدرس، واللي كيتحطوا مره في امتحانات. دونك لهذا هما ما كيتحطوش بزاف، يعني قليل فاش كيطيحوا الا طاح فيهم شي سؤال هكا، شي كيسيون دو كور ولا شي حاجه. كاينين شي حوايج منهم اللي غادي نشوفو اللي كيطيحوا في البراتيك، غادي نشوفو هما اللي غنشوفو بالتفصيل في هذا الفيديو هذا. وداكشي الاخر اللي مره الا سولو فيه في شي كيسيون دو كور هكا، دونك راه غادي تلقاو غادي نعطيكم واحد البي دي اف فيه ملخص ديال دوك الفقرات، وغتلقاوه حتى في الديسكريبسيون ديال الفيديو، ممكن تيليشارجيوه من اللين اللي كاين تما. اذا غنشوفوا دابا الفقره ديال لي موتور اسينكرون مونوفازي. دونك لي موتور اسينكرون مونوفازي بحال لي موتور تريفازي. دونك فيهم تا هما ستاتور وروتور. دونك ستاتور هو اللي فيه داك البوبيناج ديال الموتور السيركل مانيتيك، والروتور راه فيه ان روتور اكاج يعني اون كور سيركوي، فيه لا بوبين لا والو. دونك تا هو دونك عنده واحد المجال مغناطيسي ان شون مانيتيك تورنون اللي السرعه ديالو كتعلق بلا فريكونس ديال الريزو. تا هو عنده اون فيتيس دو سينكرونيزم اللي كتعلق بلو نومبر دو بير دو بول ولا فريكونس ديال الريزو ايتترا. وتا هو بما انه موتور اسينكرون ما عمرو ما كيوصل لديك السرعه ديال لو سينكرونيزم ايتترا. دونك كيفاش، شنو الفرق بين الموتور اسينكرون تريفازي والموتور اسينكرون مونوفازي؟ دونك المونوفازي كما سميتو كدل عليه، يعني راه كنخدموه غير بفازو نوتر فقط. يعني ما عنديش ان ريزو تريفازي، انا ريزو مونوفازي فيه فاز وحده ونوتر. دونك هاد لي موتور هادو مناش كيتكونوا. دونك نشوفو هنايا لا بلاك افون ديال ان موتور مونوفازي. دونك الا شفنا مثلا في هذا المثال راه كتشبه لا بلاك افون ديال موتور تريفازي. دونك ماشي كلهم تيكون عندهم هاد لا كونفيغوراسيون هادي بستة لي بور، كاين اللي فيهم غير 4. دونك هنايا مثلا هاد المثال هذا مناش كيتكون هاد الموتور مونوفازي. دونك الموتور مونوفازي اون جينيرال كيتكون من جوج ديال لي زونغولمون. ان اونغولمون برينسيپال هو اللي درت بالكحل، و ان اونغولمون اوكسيليير هو اللي درت بالاحمر. بالنسبه لونغولمون برينسيپال اذا هو كتكون بعض المرات من بوبين وحده، اولا من هنايا بحال هاد لو كا هذا فيه يعني دو ميزون رولمون دومي اون رولمون بحال هاد الشكل هذا اللي كتشوف بحال جوج لي بوبين. ايوا راه بوبين وحده مقسمين على جوج هكا، باش كيمكننا انني نخدم بدو طونسيون ماشي بطونسيون وحده. ما تيفرضش عليا نخدم بطونسيون وحده صافي. يعني حنا نشوفو انه ممكن نركب هذا الريزون هذا الموتور هذا على جوج لي ريزون مختلفين فقط باستعمال الكوبلاج مختلف. دونك هذا لونغولمون برينسيپال. لونغولمون اوكسيليير تيكون يعني اون بوبين اللي راكب معاها واحد الكوندونساتور، اولا كاين اللي ما كيديرش الكوندونساتور ولكن كيستعمل اون بوبين اللي عندها اون اندكتونس طالعه، و تيكون معاهم سواء استعملنا اون بوبين هكا اللي عندها اون اندكتونس طالعه او استعملنا ان كوندونساتور مع بوبين ديال لونغولمون اوكسيليير، تيكون عندي ان كونتاكت سونتريفوج. دونك لو كونتاكت سونتريفوج هو واحد لو كونتاكت اللي كيتحل فاش الموتور كيوصل لواحد السرعه معينه، وداكشي علاش سمينا هاد لونغولمون سمينا لونغولمون اوكسيليير. دونك لونغولمون برينسيپال دونك اليمونتي اون مونوفازي. دونك نبرونشيو مع فازو نوتر فقط، تيخلق واحد لو شون مانيتيك. ولكن بما انه بوبين وحده لو شون مانيتيك ما تيدورش، ما تيخلق لياش ان شون مانيتيك تورنون. لهذا كنستعنو بلونغولمون
اوكسيليير. دونك لونغولمون اوكسيليير تيكون غير في الديماراج، غير اون فاز دو ديماراج، من بعد تيتحيد كما قلنا، لان داك لو كونتاكت اوكسيليير لو كونتاكت سونتريفيوج فاش كيوصل الموتور واحد السرعه معينه كيتحل وتيحذف هذاك تيلغي هذاك لو لونغولمون اوكسيليير وتيبقى الموتور خدام غير بلونغولمون برينسيبال فقط. دونك هنايا لونغولمون اوكسيليير اوتيليزي au démarrage et puis débranché grâce débranché après grâce au contact centrifuge. دونك كما قلنا كيتحل فاش كيوصل الموتور واحد السرعه معينه. Son rôle est de créer un champ tournant à cause du déphasage de pi sur 2 ولا ديال 90 درجة créé par le condensateur ولا par la bobine très inductive في الحالة إلا ما استعملناش الكوندنساتور واستعملنا اون بوبين اللي عندها لاندكتونس طالع. دونك هنايا هذا هو الدور د لونغولمون اوكسيليير، هو أنه يخلق لو شون تورنون. عندنا اون بوبين ديال لونغولمون برينسيبال بوحدها ما كتقدرش تخلق ان شون مانيتيك تورنون، ولكن فاش كندير ان اوتر انغولمون اللي فيه ان كوندنساتور يعني اللي عنده ان كاركتير كاباسيتيف اولا ان كاركتير اندكتيف، كيكون واحد لو ديفازاج ديال 90 درجه ما بين لونغولمون اوكسيليير و لونغولمون برينسيبال اللي كيخلق هذاك لو شون تورنون. هادشي اللي كيخلق لو شون تورنون. دونك هذا هو البرانسيپ دو فونكسيونمون ديال لي موتور مونوفازي. دونك راهو ما يعني داك الكوندنساتور اولا لا بوبين يعني على حسب الحاله كنحتاجوه غير باش نديماريو الموتور، من بعد كيتحيد. هنا حتى الا شفتو راه لي بوبين راكبين مختلفين على التريفازي، دونك راه ماشي نفس لا كونفيغوراسيون بحال الموتور تريفازي، مختلف تماما. دونك هذا نوع اخر ديال لي موتور اسينكرون. دونك فوالا هذا هو البرانسيپ دو فونكسيونمون. دابا غنشوفو الا بغينا كيفاش يعني اول حاجه الكوبلاج، لان هنايا في هذا المثال هذا فيه دو دومي بوبين، يعني نقدر نخدمو على جوج ديال لي ريزو مختلفين. كيفاش ندير غير بالكوبلاج باش نركبو على لي ريزو اللي ممكن يركب عليهم، وحاجه اخرى كيفاش ندير باش نبدل اتجاه الدوران الا بغيت الموتور ديالي يدور في دو سونس ديفيرون كيفاش ندير. اذا هنايا دونك ديال كتكون دونك هنا نشوفو كيفاش ندير باش نقلب لو سونس. في الحاله الاولى مثلا افترضوا عندي واحد لو ريزو ياك اللي لا طونسيون ديالو تساوي لا طونسيون اللي تقدر تحتمل كل بوبين، يعني اللي يقدر يحتمل لونغولمون برينسيبال واللي يحتمل حتى لونغولمون يعني اوكسيليير. مثلا هاد الموتور هذا قرينا في لابلاك سيناليتيك ديالو لقينا كل لي زونغولمون ديالو كيحتملوا مثلا 220 فولت، والريزو عندي فيه 220 فولت مثلا. في هاد الحاله هادي كيفاش كندير باش كنركب هذوك لي زونغولمون؟ كنركبهم اون باراليل، لانه لا طونسيون دي مثلا قلنا 220 وكل وحده فيهم كتحتمل 220. دونك الا ركبناهم اون باراليل راه غادي يكونوا كاملين سوز اون طونسيون ديال 220 فولت. فوالا. اذا كيفاش ندير دابا الكوبلاج ديالي وكيفاش عاوتاني ندير باش نبدل لو سونس؟ دونك بالنسبه لو سونس مساله بسيطه، اللي تغير الاتجاه ديال الدوران هو لو لونغولمون اوكسيليير. الا داز فيه التيار في واحد الاتجاه، دونك هنايا كما كتشوفوا الفاز هو اللي فيه هو ديك شرطه وحده والنوتر هو شرطه فيها نقطه. دونك الا داز التيار مثلا من السيل دي راه تيدور في واحد الاتجاه، الا داز من الدي للسي راه تيدور في اتجاه اخر. هذيك الدي والسي هما دوك لي بورن اللي راكب فيهم لونغولمون اوكسيليير. دونك باش نبدل الاتجاه ديال الدوران ديال هذا الموتور مونوفازي كنبدل لو سونس اللي راكبه فيه لا بوبين ديال لونغولمون اوكسيليير. دونك دابا كيفاش ندير بعدا باش نركبهم الكوبلاج اللي غادي يخدم مع هذا الريزو هذا؟ دونك كيفاش ندير نركبهم باراليل؟ دونك نتوما كتشوفوا هنايا عندكم لا بوبين ديال لونغولمون برينسيبال راكبه ما بين ا و اف، وديال لونغولمون اوكسيليير ما بين او و بي كما كتشوفوا.
هنايا. اذا باش نركبو اون باراليل غادي نركب هنايا ا مع بي ونركب او مع اف. دونك انا ركبت لونغولمون برينسيبال ديالي اون باراليل، وبالنسبه لداك لونغولمون اوكسيليير مره غادي نركب السي في الجهه ديال ا ودي في الجهه ديال اف، ومره غادي نقلبها. دونك بحال هاد الشكل هذا. دونك الا بغيت دونك بالنسبه لونغولمون برينسيبال غادي نركبوه بحال هاد الشكل. هانتوما كتشوفوا ا مع بي و او مع اف باش يجيوني اون باراليل. وبالنسبه لونغولمون اوكسيليير بغيتي الاتجاه الاول راه غادي نركبو بحال هاد الشكل كما قلنا. غادي نركبو السي من الجهه ديال ا و دي من الجهه ديال اف. وإلا بغيت نبدل الاتجاه ديال الدوران غادي نقلبهم، ندير دي من الجهه ديال ا اللي هي بينيت لانهم ملاصقين، و السي نديرها من الجهه ديال اف اولا ديال او. دونك هذه الحاله اللي تيكون فيها لا طونسيون ديال الريزو تساوي لا طونسيون اللي كيحتمل كل وحده من دوك لي بوبين، وبالتالي كنديرهم اون باراليل. الحاله الثانيه هي الا كانت لا طونسيون ديال الريزو تساوي هاد المره الدوبل ديال لا طونسيون اللي كتحتمل كل وحده من لي بوبين. مثلا عندي واحد الريزو اللي فيه 220، ولكن الموتور فاش كنقرا في لابلاك سيناليتيك كنلقى كل بوبين يلاه كتحتمل 110 فقط، 110 فولت. اذا في هذه الحاله شنو كندير؟ لونغولمون برينسيبال ديالي كنركبهم اون سيري. دونك اذا ركبتهم اون سيري هنايا كل لونغولمون برينسيبال فيه دو دومي بوبين، دو دومي اونغولمون. دونك لا طونسيون ديال 220 غتفرق عليهم بجوج، كل وحده غتاخد 110. هادشي اللي بغيت، قلنا كل وحده فيهم كتحتمل 110. وبالنسبه لونغولمون اوكسيليير غادي نركبوه اون باراليل مع وحده فيهم. دونك هنايا مره اخرى نفس الفكره. الا بغيت نبدل اتجاه الدوران كنبدل الاتجاه ديال التيار في لونغولمون اوكسيليير. يعني مثلا هنايا دي مره غنركبها من الجهه ديال اف، ولا بغيت نبدل اتجاه الدوران نركبها من الجهه ديال بي. فوالا. اذا بنفس الطريقه عاوتاني كنلقى انه ندير لونغولمون برينسيبال ديالي راكب ما بين ا و اف ومن بين او و بي. انا الا بغيت نركبهم اون سيري كتجيني ا مع او. دونك السي راه في الحالات بجوج راه كتكون راكبه معاهم. كنبقى نبدل غير بدي نبدلها في باش نبدل اتجاه الدوران. اذا كنلصق هاد لي بون بحال هاد الشكل هذا، وكيبقى لي الا بغيت نبدل الاتجاه مره نلصق دي من الجهه ديال اف، ولا بغيت الاتجاه الاخر نلصقها من الجهه ديال بي. دونك هاد نحنا دابا شفنا الدرس بالنسبه للموتور مونوفازي. غنشوفو دابا واحد شي تطبيق بسيط، يعني شي كايد شارج اللي فيه هاد الموتور مونوفازي ديجا تحط في واحد العام في البراتيك. دونك انا كما قلت لكم هذا غير يعني ان كومبليمون ديال الدرس. حنا راه درنا كاع داكشي المهم راه شفناه. انا غير زدتكم دابا دي بارتي اللي ممكن احتمال ضعيف ولكن تيبقى احتمال انهم يقدروا يطيحوا في الامتحان. داكشي علاش نهضروا عليهم، نديروا لهم حتى هما واحد الدرس ديالهم. حنا شفنا دابا البرانسيپ دو فونكسيونمون ديال الموتور مونوفازي. غادي نشوفوا دابا شي اكزامبل ديال شي كايد شارج هكا، وكيفاش اننا يعني نستعملوا هذا الموتور مونوفازي هذا. دونك شنو عندنا في هذا الكايد شارج؟ دونك عندنا اون انستالاسيون الكتريك composée d'un moteur asynchrone monophasé M1, deux sens de marche, un deuxième moteur asynchrone à cage triphasé M2 avec démarrage direct, un sens de rotation. دونك هما دابا في هذا الامتحان هذا ديال البراتيك ديال 2018 حطوا ليهم واحد من لي دو موتور مونوفازي. دونك شنو قال لك؟ وعطوه كيدور في دو سونس دو روتاسيون، بيان سور ديماراج ديريكت. وزادو معاه واحد الموتور تا هو هذا موتور عادي بحال اللي كنا كنشوفو تريفازي و ان سول سونس دو روتاسيون. دونك بالنسبه للفونكسيونمون عاطين ان كرونوغرام هنايا. دونك الا وركنا على لو بوطون ديبار سيكل شنو كيوقع؟
كتبدا واحد لا طومبوريزاسيون ديال 10 سكوند. من بعد ديك 10 سكوند كيشعلو الماطور بجوج، موتور ام دو والموتور ام ان. الموتور ام ان تيشعل في لو سونس الاول لمدة 20 ثانية. ملي كتسالى ديك 20 ثانية كيطفى، والموتور ام دو كيستمر في الخدمة ديالو لمدة 20 ثانية وحدة أخرى. ملي كتسالى تيطفى الموتور ام دو وكيعاود يشعل لينا الموتور ام ان، ولكن هاد المرة في لو سونس اغيير. وعندي ان بوطون داغي اللي نقدر نطفي به في اي لحظه. وبيان سور انا قالك لا بروتيكسيون تيرميك دو être assurée pour chacun des deux moteurs etc. هادشي هذا بحال ديما. و لا سيناليزاسيون عندي 3 لامب دو سيناليزاسيون. ام 1 كتشعل مع الموتور الاول وكتطفى فاش كيكون طافي. ام 2 كتشعل فاش يشعل الموتور الثاني وكتطفى فاش يكون طافي. و لا لامب ال 3 يعني فان دو سيكل، فاش يتسالى هاد لو سيكل غادي تشعل. هنايا بالنسبه للموتور مونوفازي، بالنسبه للاختيار ديال الكوبلاج، ما فرضوش عليا، ما قالوش ليا واش نخدم به. يعني لا طونسيون ديال الريزو واش كتساوي لا طونسيون ديال اللي كيحتمل كل واحد ميزون نورمال، ولا لا طونسيون دو الريزو كتساوي دو فوا لا طونسيون نورمال. دونك انا نخدم بالساهله. السهله هي هذه ديال فاش تكون لا طونسيون دو الريزو كتساوي جوج مرات لا طونسيون باش تخدم نورمالمون دو موتور. دونك هنايا واحد الجهه راه كتبقى كوبلي بحال شكل الاطوال، ما غاديش نرسمها. وكيبقى باش نبدل لو سونس مره نبرونشي نلصق واحد جوج ديال لي زونطري يعني افقيا، ومره الا بغيت السونس الاخر نلصق جوج الاخرين مع. دونك دائما الوسطانيه مره نلصقها مع اللي على اليمين غيدور في واحد الاتجاه، نلصقها مع اليسار غيدور في الاتجاه الثاني. و لي دوز اكستريميتي راه كنبرونشيهم مع الفازو النوتر. انا موتور مونوفازي. دونك الحاله اللي شفنا. اذا هنايا هادشي اللي درت في بالنسبه لو سيركوي دو بويسونس. دونك الموتور الثاني راه موتور ديماراج ديريكت بحال ديما، دونك ساهل اني الكونتاكتور واحد. الموتور الاول هنايا غتلقاو واحد الجهه راه مرسمتهاش، دونك رسمت غير 3 بورن. دونك واحد البورن راه ما استعملناهاش في لاليمونطاسيون، لان موتور مونوفازي. لا استعملت لي بورن لي من الطرف، وحده درتها مع الفاز وحده درتها مع النوتر. دونك ام دو تيلصق ليا لا بورن الوسطانيه مع لا بورن اللي على اليمين. في هاد الحاله غيدور في الاتجاه الاول. بغيت الاتجاه الثاني كنطفيه وكنشعل ام 3 كيخدم يعني في الاتجاه الثاني. يعني تنلصق اللي كيلصق ليا ام 3 كيلصق ليا لا بورن الوسطانيه مع لا بورن اللي جايه على اليسار، بحال كيما شفنا في الدرس. اذا بالنسبه للفونكسيونمون قلنا كنوركو على الديبار سيكل. يلاه كيخدم ليا اون طومبوريزاسيون، ما كيخدم حتى واحد في لي موتور. دونك هادشي اللي غتلقاوني درت ورك على الديبار سيكل كيخدم ام زيرو. ام زيرو تيحسب هاديك 10 سكوند اللي كاينه في الاول ديال الكايد شارج. ملي كتسالى تيشعل لينا ام 4 و ام 2، وكيشعل ليا حوايج اخرين. دونك كيشعل ليا ام 4 هو الموتور الثاني هو يبدا يدور. كيشعل ليا ام 2 اللي هو لو سونس الاول ديال لا روتاسيون بالنسبه للموتور مونوفازي. ام 2 استعملت الاوفير ديالو باش نشعل ام 1. غتلقاو ام 1 راكب مع جوج ديال لي كونتاكت اوفير ام 2 ام 3. يعني شعلتي الاتجاه الاول غيشعل معاه، شعلتي الاتجاه الثاني غيشعل معاه، لانه هو اللي مسؤول على لاليمونطاسيون ديال الموتور مونوفازي. دونك هنايا حنا دابا في الكرونوغرام وصلنا تيشعلوا لي موتور بجوج، وكتبدا ديك 20 سكوند الاولى كتحسب. يحسبها ليا ام 5. منين كتسالى هذيك 20 سكوند شنو غادي يوقع؟ هذاك الفيرمي ديال ام 5 اللي راكب حدا ام 2. دونك غتلقاو ام 2 عاوتاني ركبت معاه اون سيري معاه. قلنا الفيغوياج مع ام 3. دونك الفيرمي ام 3 باش ما ام 3 نفس الشيء درت ليه
باش إلا كان خدام واحد الاتجاه الآخر ما يخدمش. إذا قلنا كيتحل الفيرمي ديال التمبوريزاتور اون ديلي اللي راكب فوق KM5 كيطفي على KM2. وشنو كيشعل؟ كيشعل ليا KM6. KM6 هو اللي كيحسب ديك 20 سكوند الثانية. كتسالى ديك 20 سكوند الثانية كيتحل الفيرمي ديال KM6 ديال التمبوريزاتور اون ديلي اللي راكب اون سيري مع KM4 وكيطفي ليا الموتور الثاني. هادشي اللي بغيت. والاوفر ديالو غادي يتسد وغيشعل ليا KM3 وهو غيبدا يدور ليا الموتور الاول المونوفازي غيشعل معاه بيان سور حتى KM1 غيبدا يدور في الاتجاه في لو سونس اغيير. هنايا بالنسبه لاغي غتلاحظوا انني ما درتش اغي يعني فيرمي. السبب علاش ما درتوش هو هذيك لا لامب ديال الفان سيكل. قالك هنا فاش يتسالى هاد لو سيكل خصها تشعل واحد البوله، ماشي في لاغي كتشعل بوله، لا فاش يتسالى هاد الترتيب كامل. هو الترتيب كامل يعني تينتهي بلاغي، ماشي يعني ديك البوله الا كدرت اغي عادي وين لومب ديالك كتخدم في لاغي عادي يعني بشكل عادي غادي تشعل قبل ما نورك على الماش راه غتكون شاعله. انا مبغيتش تكون شاعله في الاول، بغيت حتى نورك على لاغي عاد تشعل. دونك لاغي درتو بوطون اوفير بحال الشكل د المارش كيشعل واحد KM7 واحد الكونتاكتور. اون فوا كنشعلو راه KM7 هداك الكونتاكتور كيطفي على الموتور ديالي اللي بقى شاعل بالفيرمي ديالو اللي كيتحل اللي درناه في بلاصه يعني قبل مورا لي غولي. والاوفر ديالو راه غادي يشعل وغيشعل ليا لا لامب اللي قلنا ديال لو فان لا فان دو سيكل. واحد الملاحظه هنا بالنسبه للسيركوي دو بويسونس تلقاو بالنسبه للموتور M1 لي كونتاكتور راسم فيهم غير جوج لي بورن. دونك هذيك لا بورن الثالثه راه كاينه، راه غير ما رسمتهاش لاني ما برونشيتهاش. دونك ماشي زعما الكونتاكتور فيه غير جوج لي بورن صافي، ولكن راه كاين فيه ثلاثه، ولكن استعملت غير جوج. الثالثه ما رسمتهاش لانني ما تو سامبلومون ما برونشيتهاش. غادي ندوزو دابا الفقره واحده اخرى غادي نشوفو فيها لي موتور ا دو فيتيس ولا لي موتور ا دوبل فيتيس. يعني موتور اللي يقدر يدور بجوج ديال السرعات مختلفين بلا ما نبدلو لا توتر د الريزو ولا حتى شي حاجه. هو يعني بلا ما نستعملو لا فارياتور د فيتيس لا حتى شي حاجه، هو تيعطينا لا بوسيبيليتي منو راسو انه الا برونشيناه بواحد الشكل يدور بواحد السرعه معينه، ولا برونشيناه بشكل اخر يدور بسرعه واحده اخرى. دونك لي موتور ا دوبل فيتيس كاينين جوج الانواع. كاين لي موتور ا دوبل فيتيس اللي هما فيهم دو زونغولمون انديبوندون، يعني الموتور فيه جوج ديال لي زونغولمون. الا قلتي عندك جوج ديال لي ستاتور في هذا الموتور هذا، خدمتي الاول راه يخدم لك بالسرعه الاولى، خدمتي الثاني يخدم لك بالسرعه الثانيه. النوع الثاني هو موتور ا دوبل فيتيس بار كوبلاج دي زونغولمون دو ستاتور. غادي نشوفو حتى هو الانواع ديالو. هذا كتلقى لي بوبين فيه مدوبلين والداخل وسط الموتور دايرين واحد الكوبلاج معين، وكتبرونشيه بواحد الشكل تعطيك لا فيتيس اللي بغيتي. نبداو بموتور اسينكرون تريفازي دوبل فيتيس بار انغولمون انديبوندون. هذا ساهل. دونك لا بلاكا بورن ديالو دايره بحال هاد الشكل، فيه 6 لي بورن، والداخل راهم كل 3 لي بورن راهم بحال قلتي كوبلي اونيطبال الداخل، وعنده بوبين ديالها يعني 3 لي بوبين مستقلين. بغيتي مثلا تخدمو في لا بتيت فيتاس مثلا غادي تبرونشيه مثلا من هاد الجهه هادي، مثلا برونشينا من هنا راه يخدم بلا فيتاس الصغيره. بغينا يخدم بلا فيتاس الكبيره راه غادي ندوز ليه لاليمونطاسيون من الجهه الاخرى. فوالا مثلا شوفوا واحد السيركوي دو بويسونس. مثلا ها هو الموتور هو هذا. دونك عنده هو 6 ليفر كنبرونشيهم بستة. 3 الاولين مثلا هاد الكونتاكتور KM1 غادي يبقى يشعلهم. الا شعلهم غادي الا شعلنا KM1 غيدور الموتور بلا بتيت فيتاس. شعلنا KM2 راه غادي يدور بلا غروند فيتاس. عنده جوج لي فيتاس، وحده صغيره وحده كبيره.
غير هو بشرط راه كاين فيغوياج بين هاد لي دو كونتاكتور. مكنش نشعل اليمونتي الموتور بلي بوبين بجوج، يعني مكليش يدور بلا بتيت فيتيس ولا غروند فيتيس في نفس الوقت، ميمكنش. دونك كنحمي واحد من الاخر، هادشي اللي غادي ندير في السيركوي دو كوموند. دونك انا كيما كتشوف بحال الشكل درت بحال الشكل ديال لو سونس دو روتاسيون، وكل بوبيناج دايرين ليه رولي للحماية، يعني كنحميوهم بجوج. يعني هنا كيفاش الفونكسيونمون عندي هنايا، وركتي على المارش ان غادي يخدم لك ام ان، غيدور الموتور بلا بتيت فيتاس. وركتي على مارش دو راه غادي يخدم لك ام دو، وغادي يدور الموتور بلا غروند فيتاس. يعني هذا بسيط بكل بساطة، هادشي اللي كاين. دابا غادي ندوزو ونشوفو النوع الثاني اللي هو شويه اكثر تعقيدا من النوع الاول، اللي هو لي موتور اسينكرون تريفازال دو فيتيس باغ كوبلاج دي زونرولمون دو ستاتور. دونك هنايا الموتور غادي تلقاوه ما فيهش جوج لي بوبين مستقلين، فيه بوبيناج واحد ولكن تلقى لي بوبين مدوبلين بواحد الشكل. هاد النوع فيه هو في حد ذاته فيه جوج انواع. كاين هاد النوع الاول، دونك مختلفين غير كيفاش لي بوبين لداخل راكبين. كاين هاد النوع الاول هذا هانتوما كتشوفوه، لا بلاكا بون تا هو ست لي بورن، غير هو شوفو مزيان يعني البوبين لداخل كيفاش دايرين وكيفاش راكبين. دونك هنايا هذا كيتسمى كوبلاج تريونغل سيري اتوال باراليل. هما راه في النهاية غادي نشوفو بالنسبة لي سيركوي دو بيسونس بحال غير هو كتلقى الجهة د لا بتيت فيتيس في هاد النوع الاول مثلا من الفوق، الاخر كتلقى فيه جهة د لا بتيت فيتيس من التحت مقلوبين، ولكن الشيما هو. دونك هذا كتشوفوا لي بوبين ديالو كيفاش دايرين، كتلقاهم هانتوما مثلا في الجهة التحتانية كتلقاهم خارجين هكا جوج بجوج، خارجين جوج هكا مدوبلين، وكيمشيو كل وحده كتركب. مثلا هنايا كتلقاو هاد الاولى كتركب، دونك هما هنايا راه خارجين جوجات، خارجين جوج من كل جهه من التحت راه خارجين جوج، ومن الجهه اخرى كتلقى الاولى كتركب هنايا، الثانيه كتركب في اللي حداها. عاوتاني الاولى كتركب هنا، الثانيه في اللي حداها، الاولى كتركب هنا، الثانيه في اللي حداها ما كايناش، كنرجعوها عاوتاني لهنايا. هذا النوع ديال اتوال تريونغل سيري اتوال باراليل. النوع الثاني غادي يشبه ليه ولكنه مختلف حتى هو. شنو الفرق بيناتهم دابا؟ الفرق بين وجه الشبه بيناتهم انهم حتى هو حتى هاد النوع هذا اللي كيتسمى اتوال سيري اتوال باراليل فيه هما من التحت راهم يعني خارجين جوجات، ولكن كيجيو كيركبوا كل وحده راكبه مع اللي مقابله معاها، والاخرين مجموعين بثلاثه بهم. دونك انا فاش غينفعني انا هادشي هذا؟ غينفعني في البراتيك، ولكن في اون تيوري الا بغيت نرسم الشيما راه شيما واحد ليهم بجوج، شيما واحد انا نوريكم كيفاش. نرجع للنوع الاول ديال تريونغل سيري اتوال باراليل اللي هو هذا. كيفاش كندير كنحصل على لا بتيت فيتيس، كيفاش كندير نحصل على لا غروند فيتيس. بغيتي لا بتيت فيتيس كتبرونشيو بحال كتجي تاليمونطي الجهه اللي فيها لي بوبين نابتين بجوج هكا، كتعطيها لاليمونطاسيون صافي. هي عطيتيها لاليمونطاسيون كيتسمى هذا كوبلاج تريونغل سيري، والموتور تيدور بلا بتيت فيتيس. بغيتي لا غروند فيتيس شنو كدير؟ هذيك الجهه اللي من التحت كتلاقيهم بحال شكل الاطوال وكتعطيه لاليمونطاسيون من الجهه الاخرى. هاد الكوبلاج كيتسمى اطوال باراليل يدور بلا غروند فيتيس. الاخر النوع الثاني ديال اتوال سيري اتوال باراليل راه بحالو تهضر على هذا بحالو غير بالمقلوب. بغيتي لا بتيت فيتيس كتعطي لاليمونطاسيون من واحد الجهه، ولكن من الجهه الاخرى، من الجهه الفوقانيه، ماشي من الجهه اللي
راكب اللي خارجين منها لي بوبين مضوبلين كتعطيها من الجهه الفوقانيه. و لا غروند فيتيس كدير نفس العمليه ولكن بالمقلوب. هذيك الجهه اللي عطيتي لا بتيت فيتيس كتلصقهم بحال شكل الاطوال، والجهه الاخرى هي اللي كتعطي منها لاليمونطاسيون. انا فاش غادي نجي نرسم السيركوي ديال البويسونس ديالي راه ما تنبينش يعني شكون هي الجهه ديال لا بتيت فيتيس شكون هي لا غروند فيتيس. بغيت الموتور يدور بلا بتيت فيتيس كنشعل كا ام ان بوحدو تدوز لاليمونطاسيون من واحد الجهه فيهم. بغيت لا غروند فيتيس كنطفي كا ام ان كنشعل كا ام دو تيدوز لاليمونطاسيون من الجهه الاخرى، و كا ام 3 تيلصق هذيك الجهه ديال لا بتيت فيتيس بحال شكل الاطوال تيلصقها. دونك الا بغينا نديرو شي سيركوي دو كوموند تيمشي مع هذا، دونك هنايا وركتي على المارش غيخدم لك كا ام ان بوحدو وغيدور بلا بتيت فيتيس. وكتلاحظوا كا ام ان درت اون سيري معاه الفيرمي كا ام 2 كا ام 3 لان كاين فيغوياج بيناتهم. ما خاصش نخدم لا بتيت فيتيس ولا غروند فيتيس نفس الوقت. يعني لي كونتاكتور د لا بتيت فيتيس واحد اللي كاين هو كا ام ان، الا كان خدام ديال لا غروند فيتيس ما خاصهمش يخدموا والعكس عاوتاني. اذا لو وركتي على مارش 1 كيخدم الموتور بلا بتيت فيتيس نديرو لا غاي. بغينا يدور بلا غروند فيتيس كنوركو على مارش 2 كيشعل ليا الا فوا كا ام 2 كا ام 3 وكيدور الموتور بلا غروند فيتيس. و لي دو فيتيس بجوج راه كل وحده عندها الرولي ديالها بالنسبه لا بروتيكسيون. دونك الشيما راه واحد في هاد الموتور دوبل فيتيس باغ كوبلاج دي زونغولمون راه نفس الشيما. فوقاش كنجيو باش نشوفو اين نوع عندنا، واش النوع ديال تريونغل سيري ايطوال باراليل ولا ايطوال سيري ايطوال باراليل. هادي كنجي في البراتيك في التي بي. حنا التي بي دابا ما غنديروهش لان سالا الوقت ديال البريزونسيال، ولكن الا تحط لكم مثلا في البراتيك ديال امتحان البراتيك شنو كدير كتصاوب الشيما بحال كيما وريتكم دابا. وهاد لي شيما راه ممكن دير فيهم دو سونس د روتاسيون، ممكن دير فيهم شي طومبوريزاتور يطفى هذا يشعل هذا. داكشي كلشي ممكن نطبقوه هنا دابا. المهم غير نبدا كيفاش يشتغل وصافي، ولكن كاع داكشي اللي شفنا راه صالح دابا. دونك هنا كتجي تشوف واش عندك هاد النوع هذا اللي فيه لي بوبين داخل لاصقين هكا بثلاثه من واحد الجهه، اولا هاد النوع هذا اللي فيه كل وحده كتركب مع الاخرى. كتشوفيني في لابلاكابو راه كيكونوا مرسومين وكتشوف اين واحد عندك، وتما انت كتعرف شكون هي الجهه اللي غتبرونشيها في لا بتيت فيتيس شكون هي اللي تبرونشيها في لا غروند فيتيس. بحال دابا هاد النوع هذا تريونغل سيريتوال باراليل قلنا الجهه ديال لا بتيت فيتيس هي الجهه اللي فيها لي بوبين خارجين هكا مضوبلين. ما هي الجهه التحتانيه هاد اللي فيها يو دو في دو دبل في دو. ما التحتاني ما تعقلوش على هكا التحتانيه لان الموتور نقدر نقلبو ولا شي حاجه فاش نبغي نخدم به. ولكن الجهه اللي تيكونوا نابتين منها يعني خارجين منها جوج هكا على فوا. الاخر العكس، هذا العكس. لا بتيت فيتاس الا بغيتيها راه كتاليمونطي من الجهه الاخرى اللي فيها غير وحده. لا غروند فيتاس هي اللي كتاليمونطي من الجهه اللي فيها مضوبلين. اذا هادشي اللي كاين بالنسبه لي موتور دوبل فيتاس. دونك تا هما زدناهم يعني كاضافه لهاد الدرس هذا. باقين شي حوايج اخرين ولكن راه قليل بزاف فاش كيتحطوا ما يتحطوش كاع يعني في الامتحانات. هادو هما اللي مرات يحطوهم خصوصا في البراتيك في لي تي بي. داكشي علاش درتهم لكم هكا شرحتهم في الفيديو. الاخرين غادي نعطيكم بوليكوب. دونك كاين عندكم لي ماشين سينكرون غتلقاو بوليكوب ديالهم ملخص صيبتو. وكاين الفريناج عطيتكم هنا واحد الملخص هو ديال الفريناج ديال لي موطور. المهم شوفوا هادشي هذا قراوه، واللي ما فهم شي حاجه بطبيعه الحال يسول عليها ونشرحوها. هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد الموديول. دابا راه سالينا غادي نبداو الحصه الجايه غادي نبداو لا لوجيك كومبيناتوار.